نحن نسقط أكبر الجيوش في سبيل إنه الموضوع يتعلق بكرامتنا. ونحن ما حدا يهددنا، نحن هذه الأرض لنا، وهذه الأرض كسرنا العثمانيين وكسرنا الفرنسيين وكسرنا الدواعش، وراح نكسر كل إنسان بده يعتدي على أهلنا وعلى أرضنا وعلى عرضنا. أهل المزرعة، أهل الكرامي، هذه البلد بلد إلى حتى بسويدا وبسوريا إلى وقع كبير، والله يرحمه حياة الشيخ أبو فهد وحيد البلعوس. شيخ الكرامي اللي انطلق من هون ووصل كلمة وحدت الشعب السوري، اللي قال دم السوري على السوري حرام، ومنع أي شخص يروح يقاتل مع هذا الجيش المجرم. حطوا له عبوة وقتلوه. هذول الأبويش، هذول المجرمين، هذول القتلة اللي قتلوا هو نفسه الأمن العسكري الإرهابي وميليشيا حزب الشيطان والحرس الثوري الإيراني. ونحن دمنا راح ناخذه منهم وراح نحقق نصر لكل سوريا. واليوم الله راد مستمرين. فكمان بدي اوجه تحية لسماحة الشيخ. نحن عندنا شيخنا وتاج راسنا، واللي اليوم هو صوت اللي عم يوصله صوت وخطابنا جامع لكل السوريين، هو سماحة الشيخ حكمت الهجري. نعم. ابدا بالروح بالدم نفديك ابو سلمان، بس بالروح بالدم نفديك ابو سلمان، بالروح بالدم نفديك ابو سلمان، بالروح بالدم نفديك ابو سلمان. خطاب سماحة الشيخ حكمت ما بده تأويل. خطاب سماحة الشيخ حكمت تأييده للحراك، الحراك خرج لإسقاط النظام المجرم، ما عاد حدا يبند الحراك ولا يأول الحراك ولا يقعد يخفي من عنده. نحن اليوم حتى كلام المرجع الروحي نكن له كل الاحترام، سماحة الشيخ بيوسف أمين الصايغ هو قال كلمة، قال مع الدولة العادلة، وهذه الدولة ظالمة، دولة مجرمة، دولة قتلت أهلنا ودمرتهم وشردتهم ودخل كل جيوش الاحتلال، وبعده لحد الساعة بيفتي بقتل الشعب السوري. ونحن خطابنا موحد، نريد دولة مدنية ديمقراطية عادلة بدون تمييز حزبي أو عنصري أو طائفي أو مناطقي، على أساس الدين لله والوطن للجميع. هذا خطابنا، ما حدا يزود علينا. نحن سوريين وبنعتز بهويتنا وجدودنا اللي استشهدوا على أرض هذه البلد ما كان عندهم غير خطاب سوري سوري. وبنوجه تحية لأهلنا بكل المحافظات السورية، أهلنا بدرعا الأحرار، أهلنا بإدلب الأحرار، أهلنا بحلب الأحرار، أهلنا بالدير، أهلنا بالرقة، أهلنا بالحسكة، أهلنا بالبوكمال، أهلنا بحمص، أهلنا بحما، أهلنا بالساحل، أهلنا بدمشق، أهلنا بالقنيطرة، كلهم أهلنا وإخوتنا. والسويداء جزء ومكون أساسي، وما بنسمح إنه نبعد أو حدا يبعدنا عن الخط السوري السوري اللي ضحينا وقدمنا دم، وبعد بنقدم دم كرمال نحافظ على هويتنا. 1 1 1 الشعب السوري.